هذا فرار طبعا، يا اما تقدر باللمس وبالفرار. الاختصارات: الأسهم، الإعدادات، الانتباه الذهني، البريد، البودكاست، البوصلة. يا بوصلة هتقول محدثة مطول. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مرة أخرى في قناة جراد أولي. اليوم نستعرض معكم ساعة أبل الشهيرة، أبل واتش اس اي جي بي اس. مقاسها 44 ملي. سعر الساعة 1298 ريال سعودي. المواصفات طبعا مقاومة للماء والغبار، خفيفة الوزن، جودة عالية، ألمنيوم طبعا. سمارت واتش طبعا. حجم البطارية 247 ملي أمبير في الساعة. ماركة أبل طبعا الشهيرة. نوع الشاحن كابل لايتنينج إلى يو اس بي، واللون ستار لايت اللي هو هذا وردي. فيها نظام جي بي اس طبعا، وما فيها الخلوي أو اتصال الخلوي، جي بي اس فقط طبعا. فيها أضواء مؤشرات وقابلة للشحن، حجم صغير، مقاومة للمياه، مقاومة للغرق، مقاومة للعرق آسف، وحتى عمق مقاومة للماء إلى عمق 50 متر. والمادة طبعا السوار مطاط. واتش اس اي طبعا، هذه في أنواع كثيرة، هذه واتش اس اي الموديل هذا. وزنها 360 جرام فقط. وحجم الشاشة المينا نفسها 44 ملي. خلاص. فيها مواصفات كثيرة طبعا. هي طبعا تدعم وظائف الجسم، تراقب وظائف الجسم، حاجات كثير يعني، النبض وتراقب الارتفاع، وتراقب التسارع، تراقب السقوط، تراقب الاصطدام. وفيها نظام انذار او طلب الطوارئ اذا حصل لك مشكلة لا قدر الله. نفتحها مع بعض ونشوف. بسم الله. اول شيء نشوف هذا الصندوق وهذه المواصفات. خلاص. اس اي جولد الومنيوم كيز ستار لايت سبورت باند. تعتبر يقول لك بمثابة جهاز طبي، لأن فيها حاجات تراقب وظائف الجسم زي ما قلت. يحتاج طبعا ايفون اس 6 واعلى، ونظام اي او اس 15، وابل اي دي، وصور الانترنت. نفتحها مع بعض ونشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك. حلو فكرة التغليف، ما شاء الله تبارك. هذه الساعة اعتقد، وهذا السوار. أنيقة قبل طبعا، أنيقة ما شاء الله تبارك. طيب نشوف الساعة. ما شاء الله. هذه هي الصلاة على النبي. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك. اللون ذهبي طبعا، مايل للوردي. وهذه المستشعرات، وهذه الأزرار. هذا الكرتون شيء ثاني. طبعا هذا الشاحن مغناطيسي حلو. هذا هو شاحنها مغناطيسي طبعا. تايب سي. وهذه الساعة. وهنا زي ما قلنا تعليمات وكذا. وهنا السوار.
السوار الأساسي، وهذا احتياط، هذا أطول طبعا برضه احتياط، تختار المقاس زي ما تبغى. حلو. بس هذه علبة. طبعا ميزة، عدة ميزات هذه الساعة، تقدر تخصصها حاجات كثير، يعني الخلفية وفيها لها برامج خاصة. وأيضا هذا مطاطي طبعا، في أنواع، وفي أنواع تانية من ساعات أبل متعاونة مع شركات مثل نايكي وكذا وهيرمس. أعتقد يعني تقدر تصمم حاجات فاخرة جدا، جلد أو زي القماش، ستريبس كذا زي القماش، لكن هذا مطاطي. لها خصائص كثيرة، يعني تقدر حتى في التصميم تختار زي ما تبغى. طريقة التركيب سهلة جدا زي ما انتم شايفين، ما شاء الله تبارك الله، أنيقة وجميلة، واللون يعني متوافق، الذهبي مع هذا البيج. الآن ركبناها، لكن عشان تفكها في هنا زرين أنيقة، شوفها، الزر هذا أتمنى يكون واضح، وهنا زر برضه تضغط وتطلع على طول. خلاص بس كده باختصار من هنا. وما في مجال الخطأ، يعني جيت تقلبها ما يمسك، فاهم كده مقلوبة، ما في مجال انك تغلط، لكن كده على طول كليك وخلاص، ما في مجال انك تقلب يعني السوار، كده الطريقة الصحيحة. هذا المعدن يكون تحت، خلاص، وتلبسها بهذه الطريقة. أنيقة حلو. خلينا نشحنها أول لأنه يقول يحتاج الشحن، ونرجع نستعرضها إن شاء الله بعد شوي. بسم الله، نشغل الساعة ونشوف. الآن شغلنا الساعة. يطالبك الآن بآيفون لازم يكون معك، وخلينا نشوف. نفتح تطبيق واتش في الآيفون نفسه، وستارت سيت اب فورم. زي ما انتم شايفين طلعت الساعة وطلع هنا نقرب وحيتعرف عليها الآيفون. خلاص تعرف على الساعة، بسم الله. سيت اب، يقول فين تبغى اليد، في المعصم اليمين واليسار، نخلي في اليسار. كونتينيو، جاري الاتصال مع الساعة. الآن طلب مني في الساعة أو نمشي مع الاتفاقية أجري. طلبنا هنا تعقب عشان الرياضة، تعقب المسار، enable don't share. هنا تختار حجم الخط، جميع الضبط يكون من الجوال نفسه. إنشاء كلمة مرور بدون، والأكتيفيتي ولا إذا تبغى تراقب الأنشطة وكذا، الحركة ولا التمارين نقول set up activity، ولا skip this، نتخطى الآن شوية. وكيف التحديثات نقول continue. heart rate notification اللي هي إشعارات ارتفاع وانخفاض ضغط القلب، نبضات القلب خليها شغالة. اتصال الامرجنسي طبعا زي ما انتم شايفين، زي ما قلت قبل شوية، لاحظت شيء غريب في النبضة وكذا أو الضغط، في اتصال يعني بالطوارئ. وهنا تحميل التطبيقات للساعة، install all ولا choose later، نخليها later بعدين نشوف. طريقة العرض تخلي كذا شبكية أو قائمة list، نخليها شبكية. continue. الآن شكلها إن شاء الله خلصنا، يتم الآن المزامنة. يقول استخدم جوالك عادي لحد ما تخلص المزامنة، بنستنى ونشوف إن شاء الله. هنتكلم عن الساعة شوية. طبعا هذا تصميمه ما شاء الله، وزي ما قلت عنه الحجم، خامته عالية جدا،
في هنا الزر طبعا، وهنا فرار مع زر، بعدين بنشوفها ان شاء الله. الان ماشي زي ما انتم شايفين، يزام البيانات قاعد يدور ماشي شوية. خلونا نشوف. طبعا تستغرق فترة الاستخدام 18 ساعة بناء على موقع ابل. وسعر الساعة اشوف انه غالي حقيقة، ولو انها جيدة. ابل غنية عن التعريف، جميلة جدا، حلوة خاماتها، تصميمها، ابتكاراتها مبتكرة جدا، لكن غالي. في ساعة طبعا من هواوي وفيها انظمة بحيث يستمر الشحن يستمر اسبوعين كامل، 14 يوم، تحط فيه وضعيات خاصة يعني لحفظ الطاقة وكذا، واسعار ارخص بكثير وعروض. فانا زي ما اقول لك، انا وجهة نظري الشخصية، انا شخصيا افضل في ابل، شركة ابل افضل الايباد، هو افضل جهاز بالنسبة يعني اشوف من ابل. الساعة طبعا فيها مكبر صوت، فيها اشعارات تربط بالجوال، اي تطبيقات رد المكالمات، الرسائل، تطبيقات كثير منها اشعارات، برضو الواتساب تكون من الساعة نفسها، والرد عليها برضو من هنا من الساعة نفسها بعد المزامنة مع الجهاز، مع الجوال، مع الايفون. خلاص الان جهز خلاص المزامنة، ونشوف بسم الله. هنا بيقول بعض الخيارات انت له. وهذه الساعة ما شاء الله تتحكم فيها زي ما قلنا من هنا من الجوال زي ما تبغى، من هذا التطبيق الواتش من ابل نفسه. النوتيفيكيشن، الاشعارات، استعراض التطبيقات شكلها يعني جنرال، خيارات كثيرة طبعا، وسيري والامرجنسي والباسكود والاكتيفيتي. خلاص هذه الاعدادات كلها كاملة. فايند ماي فون، ابل ستور، تحمل تطبيقات، الهارت، القلب، البريد، الخرائط، الرسائل، الميوزك، النويز. هذا طبعا خاصية طبعا يقول لك تعلم كذا في ازعاج عالي في نفس المكان يعطيك اشعار عشان صحتك، يعني هذه الفكرة. الفون، الصور، بودكاست، السليب، راقبة النوم، الاسهم، ووكي توكي، زي ما اقول لك فيها ميكروفون هذه الساعة، فيها مكبر صوت طبعا. وتطبيقات ثانية زي ما تبغى تحمل، في تطبيقات كثيرة تدعمها، منها برضو الثيمات زي ما انتم شايفين. هذه الثيمات تدعمها للساعة يعني نفسها، ولا خصائص كثيرة جدا. هذه الساعة بسم الله ما شاء الله، قلنا فيها وايرلس اللي مرتبط بالتلفون، وهذا الشحن، الاس او اس، كشاف، هذا كشاف الساعة نفسها. هذه الشاشة، وهذه الثيمات اعتقد من هنا، والثيتر مود، وضع المسرح، وضع الطيران، حاجات كثيرة يعني تقدر لها خصائص تقدر تختار زي ما تبغى. شوف يمين يسار ما في، يمين يسار ما في. فوق هذه الاشعارات طبعا اعتقد، هذه الاشعارات ايوه. هذا زر الهوم اللي فيها اكتيفيتي، الهارت ريت، معدل النبض، الورك اوت، التمارين، الميوزك، المسج، التايمرز، المؤقت، الكالندر، الخرائط، وفي الجو، والابس. خلنا نشوف بسم الله. هذه التطبيقات شوفوا بطريقة ذكية يعني. ولا نشغل الكاميرا، هذا برضو حركة فيها انك تثبت الكاميرا في مكان وتشوف زي ما انت شايف. تطبيقات مثلا زي ما انت شايفين، الحاسبة، خلنا نشوف الاكتيفيتيز، الهارت ريت، الورك اوت، الميوزك، المسج، التايمرز، كالندر، مابس، الخرائط والابس. خلنا نشوف هذه الخرائط زي ما التطبيقات، الخرائط، الاعدادات، القلب، النوم، التمارين، حاجات كثيرة، الاستديو، الفيديو، في مواصفات كثيرة جدا يعني ايش اقول ايش اخلي. انا شفت دخلت الموقع كذا في حاجات كثيرة جدا. هذا زر الهوم. اتمنى ينال اعجابكم الفيديو. هذا اختصار يعني حاجة سريعة
المشي. وأنا صراحة لست ضليع في هذه الساعة، أول مرة أجربها في حياتي صراحة. وزي ما أقول لكم ما يهمني منتجات أبل إلا الآيباد، أشوف إنه هو الأفضل. طيب الساعة الآن حولتها بدل الشبكة القوائم، حولتها إلى بدل ما كانت شبكة حولتها إلى قوائم، عشان بس أوريكم الأشياء اللي فيها. هذا فرار طبعا، يا اما تقدر باللمس وبالفرار. الاختصارات: الأسهم، الإعدادات، الانتباه الذهني، البريد، البودكاست، البوصلة، فيها بوصلة حتقول محدثة مطور، التذكيرات، التقويم، التمرين، التنبيهات، الحاسبة، الخرائط، الرسائل، الساعة العالمية، والصور اللي في الجوال، والضوضاء زي ما أقولك يقيس الضوضاء من حولك، والطقس، والعثور على الأجهزة، والعثور على الأشخاص، والعثور على الأغراض، والمؤقتات، المنزل، الموسيقى، والنشاط، والنوم، والهاتف، تتبع الدورة الشهرية، تلميحات، جهاز الاتصال، وجهاز التحكم، ريموت الكاميرا زي ما قلت وريتكم قبل شوية، ساعة الإيقاف، وهنا قيد التشغيل، مذكرات صوتية، نبض القلب، ووكي توكي، والآب ستور، والميموجي، والوالد. هذه تطبيقات جت معها زي ما أقول لكم، كل هذه مدمجة في الساعة. وتقدر برضه مع ذلك تحمل تطبيقات أخرى، مثلا حاجات خاصة، يعني تطبيقات بالجوال في حاجات خاصة للساعة، زي مثلا الواتساب، مثلا حاجات كثيرة يعني، ثيمات الخلفيات. بس هذا باختصار. هذا استعراض سريع وفتح صندوق للساعة، وأتمنى أن ينال إعجابكم. شكرا لكم جميعا.